السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل أرنب بسيط جدا لتزيين الملابس ومفروشات الكروشيه. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بستخدم للشكل اللوني، لكن انتوا لو حابين تكونوا بلون واحد مفيش أي مشكلة. اما انك تبتدي بالبينك وتختمي باللون اللبني او العكس، صحيح، يعني زي ما انتوا بتحبوا. وكل الالوان اللي احنا بنحبها نقدر نكون بيها الشكل اللي هنعمله مع بعض النهارده. على 2 من الاصابع ببتدي اسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط بالشكل ده، اكون دائره سحريه، ارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط عكس بعضه مش جنب بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي، بتكون عندي في الخلف هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقه التانية من تحتها. ابرتي زي ما هي، بلف ايدي الناحية التانية واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايدي. طرفين الخيط زي ما احنا شايفين داخل الدائرة السحرية. حافظي على خيط البداية، تقفلي بالدائرة السحرية في النهاية. اما الخيط المتصل بالشلة بتقدر ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. عمرك ما هتقدري تشتغلي داخل الدائرة السحرية قبل ما تقفليها. ازاي بنقفلها يا رندا؟ بيكون عندنا على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها كده بكون ارتفعت سلسلة. السلسلة دي هتقوم معانا بدورين، الدور الاول هي اللي قفلت لي خلاص الدائرة السحرية، والدور التاني هتكون ارتفاع الغرزة الاولى وهي غرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية هبتدي اشتغل 8 غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بنزل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين، 1 2، واكرر. عندي على الابرة حلقة، ما بلفش بقى الخيط على الابرة ولا حاجة، لا، غرزة الحشو اسمها غرزة ساقطة، فبننزل مباشرة بدون لف الخيط على الابرة داخل الفراغ بتاعي، اسحب الخيط واخرج. معاكي حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. كده 1 2، اللي هي طبعا الدائرة السحرية او الحلقة دي واسعة شوية، شدي خيط البداية ضيقيه زي ما انت عاوزة. 3 4 5 6 7 8. اسحبي خيط البداية بالشكل ده، اقفلي الدائرة السحرية، وفوق اول غرزة ادخلي واقفلي، حطي كمان معاكي خيط البداية على الابرة واقفلي بغرزة منزلقة سليب ستيتش. كده قفلنا السطر الاول زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون كلاستر مكونة من 3 غرزة نصف عمود. هرتفع سلسلتين، 1 2، والف الخيط على الابرة، هدخل فراغي الاول هو اسحب الخيط واخرج، واسيب الحلقتين والحلقة الاساسية دول على الابرة. هلف الخيط مرة كمان، هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج، وهسيب كل الحلقات زي ما احنا شايفين كده. انا معايا الحلقة دي بتاعة النصف عمود الاول، ودول النصف عمود التاني، والحلقتين اللي بعديهم النصف عمود التالت. هسحب الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة، وهاخد بعديها سلسلتين، 1 2. تاني بكرر، بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط تاني وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط تالت وادخل اسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط واخرج من كل الحلقات مرة واحدة وبعديها سلسلتين زي ما احنا شايفين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وكده بقى معانا 8 غرزة كلاستر مكونة من 3 غرزة نصف عمود. فوق اول غرزة بدخل واسحب الخيط واخرج، ناخد معانا كمان خيط البداية في الخلف، نسحب الخيط ونخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. نبتدي نضيف اللون الجديد. غيرت اللون عشان حسيت ان ده هيكون اوضح معاكم. بسيب مسافة بسيطة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهواء، هدخل داخل الحلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، الف الخيط واسحب منها طرف الخيط، بنشده وبنقفل عقدة البداية. بسحب الحلقة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة وبشد الخيط كويس، وبسحب كل اطراف الخيوط معايا خلف الشغل وابتدي اشتغل عليها السطر بتاعي كله. فوق الفراغ الاول، فوق الكلاستر نفسها، برتفع سلسلة واحدة بس، ومش بعتبرها اي حاجة عندي من العدد ولا حتى كمان ارتفاع، انا بعتبرها مجرد سنادة تخليني بس اكون في ارتفاع مقارب من الغرزة اللي اشتغلها وهي غرزة النصف عمود. بشتغل فوق الكلاستر غرزة نصف عمود واحدة، يكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقوا حلقتين، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج منهم التلاتة مع بعض كده بكون اشتغلت غرزة نصف عمود. فوق السلسلتين بكون 3 نصف عمود في نفس الفراغ، 1
2 3. وطبعا بدخل تحت السلسلتين ومعايا كمان ايه الخيوط اللي بشتغل عليها على الابرة. 3. تاني برجع اكرر فوق الكلاستر غرزة نصف عمود واحدة، وده طبعا حرف الفي الخاص بيها. فوق السلسلتين 3 نصف عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. 1 2 3. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. اخر حاجة اشتغلتها كانت 3 غرزة نصف عمود، بروح لاول غرزة اشتغلناها بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طبعا الخيط البينك دوت انا ممكن اقصه دلوقتي بدون اي تنظيف لان انا اشتغلت عليه السطر كامل زي ما احنا عارفين، وممكن اسيب منه 10 سنتي، وفي نهاية الشغل خالص بعد ما بخلص الشغل بتاعي خالص بسيب 10 15 سنتي الضمها في ابرة التنظيف، وبعد كده خلف الشغل ابتدي اخيط ايه الخيط دوت وامتنه كويس جدا، وبعد كده ابتدي اقص ايه الخيط في نفس المكان اللي انا قفلت فيه بمنزلقة. هبتدي ارتفع 4 سلسلة 1 2 3 4، وفي نفس الفراغ هبتدي اشتغل 3 عمود باتنين لفة. ازاي بشتغل العمود باتنين لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين بقى معنا 3 حلقات. هندخل فراغي نسحب الخيط ونخرج، معاكي كده 4 حلقات. هسحب الخيط وهخرج من حلقتين، اتبقوا معايا 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هسحب الخيط واخرج منه كده 1. كمان مرة في نفس الفراغ 2. كمان مرة في نفس الفراغ، يبقى كده 3 عمود باتنين لفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كمان الغرزة اللي جاية بيكون فيها 3 عمود باتنين لفة، دي الغرزة اللي اشتغلنا فيها. بروح للي بعدها و3 عمود باتنين لفة في نفس الفراغ. 1 2 3. تعالوا بقى نكون، احنا كده كونا وش الارنب، تعالوا نكون ودان الارنب الاتنين من نفس المكان اللي انتي فيه. ارتفاع 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. من ال11 سلسلة دول هبتدي اسيب منهم سلسلتين 1 2، واروح للسلسلة رقم 3 في الحلقة الخلفية الباك لوب. بدخل اشغل غرزة حشو، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منه. الغرزة اللي جاية فيها غرزة نصف عمود، بلف الخيط بدخل فراغي اللي بعده، اسحب الخيط واخرج، معاكي 3 حلقات. اسحب الخيط واخرجي منهم كلهم. الغرزة اللي جاية غرزة عمود بلفة واحدة، بلف الخيط مرة واحدة على الابرة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معاكي 3 حلقات. اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقوا 2. اسحب الخيط واخرجي منهم. 1 2 3 4 5 غرزة جايين بشتغل عليهم غرزة عمود باتنين لفة كده. 1 2 3 4 5. زي ما احنا شايفين الغرزة الأخيرة هشتغل عليها غرزة نصف عمود بالشكل دوت. هروح هنا بقى فوق الغرزة دي هعمل غرزة منزلقة. هدخل بقى اخد الحلقة الأمامية منها والحلقة اللي خلفها واسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين، ومن الحلقة كمان موجودة عندي على الإبرة. انا كده كونت اول اذن للأرنب. تاني برجع اكرر 11 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بسيب منهم 1 2 سلسلة واروح للتالتة غرزة حشو، غرزة نصف عمود، نصف عمود، هاف دبل كروشيه، 1 دبل كروشيه، 5 ترابل كروشيه، يعني 5 غرز جايين نشتغل عليهم غرزة عمود باتنين لفة. يبقى حشو نصف عمود، عمود بلفة، 5 عمود باتنين لفة. بنكمل مع بعض، وبعد كده غرزة نصف عمود واحدة زي ما احنا شايفين كده. حشو نصف عمود، عمود بلفة، 1 2 3 4 5 عفوا. وبعد كده الغرزة الأخيرة هاف دبل كروشيه، غرزة نصف عمود واحد زي ما احنا شايفين. تاني برجع لنفس المكان اللي انا قفلت فيه بمنزلقة، هو
اللي بروح اقفل فيه بغرزة منزلقة بردك عندي اهو في نفس المكان. كده كونا الاذن التانية للارنب. 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح نفس المكان اللي انا ابتديت منه ال3 اعمدة دول او اشتغلت فيه ال3 اعمدة دول، بقفل فيه بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين كده. خلاص كونا رأس وودن الارنب زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. كده بقى عندنا الديل والرجلين بتاعه الارنب. نبتدي نسيب مسافة من الخيط وهبتدي اقص عندي هنا اهو، بسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، وفي النهاية طبعا بسيب مسافة كافية تسمح لي بعد كده بابرة التنظيف اني اخيط الخيط دوت خلف الشغل. طيب نبتدي نعد من المكان دوت. طبعا بصوا يا بنات، هبتدي اسحب بس الخيط كده من هنا، هخليه في الخلف بالشكل ده عشان في النهاية لما اجي اسحب انضف بابرة التنظيف يكون الخيط عندي في الخلف طبيعي. هبتدي اعد، انا ده المكان الاخير اللي اشتغلت فيه. هبتدي اعد من بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ورقم 11 ببتدي ادخل الخيط او اسحب الخيط الجديد منها. في كل مرة بتضيف الخيط بتسيبي 10 سنتي وتعملي عقدة بداية، تسحبي بقى كده الحلقة بتاعتك بغرزة منزلقة في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هبتدي ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واكمل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. طيب ازاي بنعملها دي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات على الابرة، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخير. يبقى كده معايا الحلقة الاساسية اللي ارتفعت منهم ال3 سلاسل، والحلقة الاخيرة من العمود الاول. لتاني مرة بلف الخيط في نفس الفراغ، بدخل اسحب الخيط واخرج. معاكي كده الحلقات كلها، اسحبي من حلقتين بس وسيبي الاخيرة. نلف الخيط ونخرج من الحلقات ال3 زي ما احنا شايفين كده. بكون اشتغلت غرزة كلاستر واحدة. اروح للغرزة اللي بعدها واشتغل بردك كلاستر مكونة من 2 عمود، 1 والحلقة الاخيرة منه اهو، 2 والحلقة الاخيرة منه اهو. هسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات اللي عندي على الابرة، 1 2 3 سلسلة، وادخل تاني في نفس الفراغ اسحب بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب خيطك اسحبي منه الخيط بالشكل ده، سيبي مسافة كافية نقدر ننضف بيها طبعا الخيوط في النهاية، وقصي ونسحب الخيط زي ما احنا شايفين. وفي النهاية خالص بقى كل الخيوط دي بلضمها في ابرة التنظيف وابتدي انضفها خلف الشغل من نفس المكان اللي احنا واقفين فيه. بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تاني نعد معلش، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، رقم 10 هبتدي ادخل فيها وابتدي اشتغل. هنبتدي يا بنات نسيب بردك مسافة عشان بس بابرة التنظيف نقدر نشتغل. وعقدة بداية، وهسحب الخيط من رقم 10 بس، هسحب الخيط من رقم 10 ورقم 11. يعني انا سحبت من هنا، هروح بقى الف الخيط على الابرة بدون اي ارتفاع. رقم 11 بروح اشتغل فيها 3 نصف عمود، 1 2 3 في نفس الفراغ، واروح للغرزة رقم 12 واقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وبعد كده اسحب الخيط واخرج، هسيب 10 15 سنتي، وبعد كده ابتدي اقص الخيوط بتاعتي. وكده بكون وصلت لنهاية الارنوب الجميل بتاعنا، نقدر نزين بيه ملابس الاطفال او الشنط او المفروشات. وطبعا الايام طبعا الخاصة بعيد الربيع او اعياد الربيع تقدري تزيني بيه مفرش للسفرة، بيكون جميل جدا وهو كمان سهل وبسيط. واتمنى ان هو يكون سهل وبسيط عليكم وينول اعجابكم. بعد ما تخلصي شغلك خالص بتمسكي ابرة التنظيف وتخيطي كل الخيوط الزيادة في الخلف. اتمنى فيديو النهارده ينول اعجابكم، فالله ليس امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.